الحمد لله الذي لولا لطفه ما تدينا ولولا فضله ما تصدقنا ولا صلينا ولا صمنا ولا زحينا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أنزلت به السكينة عليه أنفسنا وأهلينا فدينا ولولاه ما عرفنا الحق ولا درينا صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الذين شهدوا بدرا وحنينا. أما بعد فقد حان ذو الحجة الحرام سريت لنا فيها أحكام وأعظمها التضحية من بهيمة الأنعام وستذكر في خطبة عاشر هذه الأيام ومنها صيام العشر بمعنى التسع والقيام وكل عمل من شرائع الإسلام. وقال فيها سيد الأنام عليه الصلاة والسلام: ما من أيام أحب إلى الله أن يتعبد له فيها من عشر ذي الحجة يعدل صيام كل يوم منها بصيام سنة وقيام كل ليلة منها بقيام ليلة القدر لا سيما صوم عرفة التي قال فيها عليه الصلاة والسلام: صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده ومنها التكبير دبر الصلوات المكتوبات. وكان عبد الله يكبر من صلاة الفجر يوم عرفة إلى صلاة العصر من يوم النهر يقول: الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد. وكان علي يكبر بعد صلاة الفجر يوم عرفة إلى صلاة العصر من آخر أيام التشريق ويكبر بعد العصر ومنها إحياء ليلة العيد ومنها الصلاة والخطبة. وبقى في خطبة آخر رمضان ونكرر أوائلها تحصيلا على الإخوان وهي من أحيا ليلتي العيدين الحديث. وكان عليه الصلاة والسلام يخرج يوم الفطر والأضحى الحديث: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر. الحمد لله يستعينه واستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات
وبارك على محمد وأزواجه وذريته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر رضي الله تعالى عنه، وأشدهم في أمر الله عمر رضي الله تعالى عنه، وأصدقهم حياء عثمان رضي الله تعالى عنه، وأقضاهم علي رضي الله تعالى عنه، وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة رضي الله تعالى عنها، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة رضي الله تعالى عنهما، وحمزة أسد الله وأسد رسوله رضي الله تعالى عنه. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي لا تتخذوه غرضا من بعدي، ومن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. وخير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. والسلطان ذل الله في الأرض، من أهان سلطان الله في الأرض أهانه الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.